مقولة العلم يرفع بيوتا لا عماد لها، مم. آه، أنا سمعتها من والدي مثلا مم. الله يرحمه. من 40 سنة مم. مثلا، أو أكتر أو أقل، لكن هي ترسخت جوايا. آه، وأنا بثور على النظام اللي كان محطوط لي، مم. يعني وأنا بثور على فكرة إنك هتعمل كده وهتبقى كده في المستقبل. ترسخ جوايا أن من يعني ينجح هذه الثورة هو العلم. مم. بعض الأصدقاء رجال الأعمال اللي متشرف إن أنا بشتغل معاهم يقول لي أنت دوست أوي في موضوع العلم ده، دوست كتير. أيوة. أقول له ماشي، ده أنا شايف إن ده شيء إيجابي، وشايف إنه العلم يجيب فلوس. مم. يعني my science or education can make perfect living. مم. فحتة إن أنت العلماء أو اللي عندهم علم أو المتعلمين كويس ما بيعرفوش يعملوا فلوس أو ما حلتهمش فلوس أو بيعيشوا حياة ربنا. حياة شظف والعيش وبتاع. أنا بصراحة آه، شفت نماذج أخرى، نماذج غربية، شفته من كتاب واحد بيألفه بيعيش مليونير وبيعيش أفخم عيشة في حياته. فكان بالنسبة لي فكرة إن ما تعملش فلوس بالعلم دي مش دارجة. يعني يعني ولا مرة تخيلت إن العلم مش هيجيب مردود، بس برضه ولا مرة أنا كنت مستعجل على المردود. مم. أنا مرحلتي مرحلة التعلم، يبقى لازم أتعلم كويس. مم. أقعد 15 سنة أتعلم، أو أقعد 15 سنة، أقعد 10 سنين أتعلم طالما بشتغل ومكفي الالتزامات اللي عليا، مم. وعارف أقتطع جزء بتعلم بيه في أعلى معاهد الإدارة. طب ليه لأ؟